صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم بعض منتوجاتي اللي خديت من تيمو بطبيعة الحال، واي منتوج راني غادي نحط لكم هنايا رمز المنتوج هنايا في الفوق. اول حاجة خديت هذه اللي عجبتني، حمقتني، وحتى هي عجبتها وحمقتها. شوفوا لي البنات كي دايرة، شوفوا لي تتحمق، شوفوا شوفوا ال qualité ديالها، شوفوا شوفوا البنات، شوفوا. هادو منتوجات ديال تيمو بطبيعة الحال، وانا ديما راه تن partager معكم منتوجات ديال تيمو، وفي نفس الوقت غادي نخلي لكم كل منتوج، غنخلي لكم رمز المنتوج هنايا في الفوق. الصراحة عندهم حويجات واعرين، top qualité واعره. انا الصراحة منتوجات ديال تيمو تيحمقوني وال qualité ديالها زوينة بزاف، يعني ماشي اول مرة كناخذ من تيمو كما كتشوفوا معايا. وفي هذا الفيديو ما غاديش نصوت انا راسي، وغادي نشارك معكم واحد العكر اللي حمقني حتى البنات، راه ما يمكنش. هذا العكر هذا راه واعر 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 top. غادي نخلي لكم الرمز المنتوج هنايا في الفوق. شوفوا لي على العكر كي داير، شوفوا لي على العكر كي داير البنات. الصراحة غزال تيحمق، وفي واحد الريحة راه واعرة. الله عرفتي راه ما كرهت انا ناكل. شوفوا لي العكر كي داير، شوفوا لي العكر داير البنات. الصراحة غزال حمقني، ما نحتاجش انني نشكر هذا العكر هذا. وغادي نخلي لكم الرمز ديال المنتوج هنايا في الفوق بطبيعة الحال، ومن بعد غادي نشارك معكم حتى هذا. الصراحة غزال، عرفتي هذا البنات، شوفوا راه حاجة كتنسيك في الاخرى، حاجة كتنسيك في الاخرى. راه عندهم المنتوجات واعرين واعرين واعرين. الصراحة هادشي راه كيحمق. غنخلي لكم الرمز المنتوج هنايا في الفوق. شوفوا ليا شوفوا ليا شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا. الصراحة واعر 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 واعر، حمقني. هادو بعدا راني عاود خديت منهم ثلاثة اخرين، لا في هذا لا في الاخر. ومنتوجات ديال تيمو انا ما تندمش عليهم نهائيا. واش كنزيد انني ناخذ عندهم منتوجات اخرين البنات، صراحة تيحمقوا. واي حاجة غادي نخلي لكم رمز المنتوج هنايا في الفوق في كل منتوج. وهادو هما المنتوجات ديالي ديال اليوم. خليكم معايا في الفيديو الجاي باش نشارك معكم بزاف ديال الحوايج من تيمو.